استعمال كيبان لك الفرق وكيحيد les traces اللي كيبقى لك في الوجه ديالك ديال الفولار. ندوزو المكونات اللي غنحتاجو لهاد الوصفة. اول حاجة كتجيبي اناء ولا زليفه، كديري فيه بياض بيضة. بياض البيض راه معروف بالفوائد العديدة ديالو، كذلك قهوة سريعة الذوبان راه فيها فوائد كثيرة بزاف بزاف، وملعقه ديال النشا كما شفتوا. بياض بيضة، ملعقة ديال القهوة سريعة الذوبان، وملعقه صغيرة ديال النشا. صافي كنخلطوا المكونات كاملين على هاد الطريقة كما كتشوفوا في الفيديو، مزيان مزيان حتى ما كيبقاوش داك التكتلات ديال النشا وكيذوبوا داك الحبيبات ديال القهوة سريعة الذوبان. عاد كنطبقوها على الوجه ديالنا، كندهنوا الوجه ديالنا مزيان، كذلك العنق كنخليوه تقريبا واحد 20 دقيقة، ما نخليوش حتى ينشف بزاف، ومن بعد كنبقاو نديرو داك الحركات الدائريه بحال اللي كديري ال gommage. صافي وكتغسلي الوجه ديالك، ومن بعد ضروري ديري شي كريم مرطب للوجه ديالك. وصفه زوينة جربيها وردي لي الاراء ديالك في التعليق، ديريها 2 مرات في الاسبوع.